نواصل مع تمارين الدالة العكسية. دونك ديروا بوز وحاولوا تجاوبوا على التمرين، ثم قارنوا إجاباتكم مع الإجابة التي سأقترحها. نعتبر الدالة f المعرفة على f بلس مالي f دو x تساوي arc tangent دو لا راسين دو x ناقص لا راسين دو x زائد واحد. السؤال الأول، احسب ليميت كون x tend vers بلس لانفيني ديال f دو x. أولا عندك ليميت كون x tend vers بلس لانفيني، بعد هاد f فهي معرفة على f بلس دو f دو x يساوي ليميت كون x tend vers plus l'infini de arc tangent la racine de x ناقص la racine de x زائد واحد. دونك هنا التعبير اللي داخل الارك طونجون سيعطيك شكل غير محدد، بلس لانفيني مو لانفيني، دونك شكل غير محدد. سنضطر أن نضرب في المرافق. كتساوي لنا ليميت كون x tend vers plus l'infini de arc tangent موان زان على لا راسين دو x زائد لا راسين دو x زائد واحد. دونك سيعطينا ليميت كون x tend vers بلس لانفيني ديال ناقص واحد على لا راسين دو x زائد لا راسين دو x زائد واحد ستعطينا الصفر. ودالة ارك طونجون متصلة في الصفر، دونك ارك طونجون دو زيرو تساوي الصفر. بالنسبة للسؤال الثاني، ليكن x من r بلس ونضع لا راسين دو x تساوي لنا طونجون دو ألفا، حيث ألفا ينتمي المجال زيرو بي سور دو. تحقق أن لا راسين دو x ناقص لا راسين دو x زائد واحد تساوي لنا الطونجون ديال ألفا على اثنان ناقص بي سور كاط. نفترض معطاوناش هذه، نضع لا راسين دو x كتساوي لنا طونجون دو ألفا. دونك انت مع كثرة التمارين تعرف بحال هذا النوع من التمرين أنك يجب أن تضع مثلا لا راسين دو x هو الطونجون دو ألفا. دونك ثانيا ألف، ليكن x من r بلس هو ألفا ينتمي إلى المجال زيرو بي سور دو. لدينا arc tangent دو x يساوي طونجون دو ألفا. دونك باش تعرف لا راسين دو x زائد واحد كم يساوي، خصك تعرف أولا x كم يساوي. دونك هذا ستعطيك أن x يساوي الطونجون كاري دو ألفا. دونك أي أن x زائد واحد يساوي طونجون كاري دو ألفا زائد واحد. دونك أن x زائد واحد يساوي هذه. دونك قبل ذلك تكونوا عارفين الصيغة المثلثية، أو يمكن هنا فقط أن توحد المقام. دونك طونجون كاري دو ألفا يمكن تكتب على سينوس كاري دو ألفا على كوس كاري دو ألفا. دونك ستجد أنها تساوي واحد على كوس كاري دو ألفا. يكفي وتوحد المقام ستجد هذه النتيجة. دونك تكتب طونجون كاري دو ألفا هي سينوس كاري دو ألفا على كوس كاري دو ألفا زائد واحد. واحد يمكن أن تكتبها على شكل كوس كاري دو ألفا على كوس كاري دو ألفا. دونك تساوي سينوس كاري دو ألفا زائد كوس كاري دو ألفا تعطيك واحد على كوس كاري دو ألفا. أي أن دونك لا راسين دو إكس زائد واحد. دونك باش نتخلصو من هذا الكاري اللي عندنا ندخلو بلا راسين على كلا الطرفين يساوي لنا دونك واحد على لا فالور أبسولي. إلا دخلنا هنا بلا راسين تعطينا لا فالور أبسولي دو كوس ألفا، وكل ألفا من هذا المجال فالكوس موجب. دونك ستعطينا أي أن راسين دو إكس زائد واحد يساوي واحد على كوس ألفا. نضرب في موان، دونك نحصل على ما يلي. ومنه فلا راسين دو إكس ناقص لا راسين دو إكس زائد واحد تساوي لا راسين إكس وضعناها هي طونجون دو ألفا. لا موان لا راسين دو إكس زائد واحد وجدنا أنها تساوي لنا واحد على كوس دو ألفا. دونك نوحد المقام واحد أصلا اللي هو كوس ألفا. دونك هنا سينوس دو ألفا ناقص واحد. دونك باش يمكننا نستعملو الصيغ المثلثية اللي كنعرفو. دونك هنا نضرب في موان تعطينا واحد ناقص سينوس دو ألفا على كوس دو ألفا.
تساوي هنا موان. دونك هنا باش نستعملو الصيغة المثلثية اللي هي سينوس كاري دو ألفا أو 2 سينوس كاري دو ألفا تساوي 1 ناقص كوس 2 ألفا. دونك سنضطر أن نحولو بعد السينوس للكوس. 1 ناقص، دونك ستعطينا كوس بي سور 2 موان ألفا. هذه نتركها كما هي حتى نرى ماذا يمكن أن نفعل. دونك هنا هذه قلنا ستعطينا 2 سينوس كاري، دونك بي سور 2 سور 2 ستعطيك بي سور 4، وهذه ناقص ألفا سور 2. هنا دونك كوس سنحوله إلى سينوس، إذن بالتالي فكوس ألفا يساوي سينوس بي سور 2 موان ألفا. هنا سنستعمل الصيغة المثلثية أن سينوس 2 سينوس دونك نستعملو هاد الصيغة كتساوي لنا موان 2 سينوس كاري دو بي سور 4 موان ألفا سور 2. دونك هذه ستعطينا 2 سينوس بي سور 4 موان ألفا سور 2 كوس بي سور 4 بي سور 4 موان ألفا سور 2. استعملنا سينوس 2 إكس كتساوي لنا 2 سين إكس في كوس إكس، هذه هي اللي استعملنا. نختزل باثنان مع الاثنان. سينوس بي سور 4 موان ألفا سور 2 في البسط وفي المقام، دونك يبقى لدينا تساوي موان سينوس دو بي سور 4 موان ألفا سور 2 على كوس بي سور 4 موان ألفا سور 2، يعني موان طونجون دو بي سور 4 موان ألفا سور 2. دالة الطونجون دالة فردية، يمكننا ندخلو هاد الموان لداخل، دونك تساوي لنا طونجون دو دونك ألفا سور 2 موان بي سور 4. دخلنا هاد الموان داخل طونجون، دونك وجدنا ما يلي، ومن هو النتيجة المطلوبة. وجدنا أن لا راسين دو إكس موان إكس لا راسين دو إكس زائد 1 يساوي لنا طونجون دو ألفا سور 2 موان بي سور 4. بالنسبة للسؤال الموالي، استنتج أن مهما يكون إكس كينتمي لآر فإن اف دي إكس كتساوي 1 على 2 في أرك طونجون دو لا راسين دو إكس ناقص بي سور 4. إذن ثانيا باء. ألوغ لدينا لكل إكس من آر بلس وضعنا ألفا قلنا ينتمي لمجال 0 بي سور 2. وضعنا أن لا راسين دو إكس كيساوي لنا طونجون دو ألفا، وجدنا ما يلي. لا راسين دو إكس ناقص لا راسين دو إكس زائد 1 يساوي طونجون دو ألفا سور 2 موان بي سور 4. ومنه ف اف دو إكس اللي هي كتساوي لنا أرك طونجون ديال لا راسين دو إكس ناقص لا راسين دو إكس زائد 1، فهي كتساوي لنا أرك طونجون. دونك هاد التعبير وجدناه كيساوي لنا طونجون دو ألفا سور 2 موان بي سور 4، أي أن اف دو إكس دونك أرك طونجون مع الطونجون يمكن أن نتخلص منهما، دونك يبقى لدينا ألفا سور 2. بطبيعة الحال هاد ألفا سور 2 موان بي سور 4 ينتمي لمجال موان بي سور 2 بي سور 2، دونك ألفا سور 2 موان بي سور 4. ولدينا لا راسين دو إكس كيساوي لنا طونجون دو ألفا، أي أن الآن خصك توجد ألفا ماذا يساوي، تدخل بالأرك طونجون على كلا الطرفين، دونك أرك طونجون دو لا راسين دو إكس أي أن ألفا يساوي أرك طونجون ديال لا راسين دو إكس. هيا وضعنا أن فين هي بعدا وضعنا
طونجون دو ألفا كيساوي لنا أرك طونجون دو إكس، يعني ألفا يساوي أرك طونجون دو لا راسين دو إكس. هاد ألفا الذي نقصد، إذن ومنه فإف دو إكس ألفا وجدناها كيساوي لنا اللي هي أرك طونجون ديال لا راسين دو إكس سور دو موان بي سور كاتر. هذا إف دو إكس، ومنه النتيجة المطلوبة. السؤال الأخير، بين أن إف تقابل، لا عفوا ما قبل الأخير، بين أن إف تقابل من R بلس نحو مجال جي المطلوب تحديده. دونك سنجيب بعجالة. بالنسبة لألف، لدينا إف فهي متصلة على دونك R بلس. ستذكر تفاصيل هذه الدالة اللي داخل الأرك طونجون متصلة على R بلس. دونك ودالة الأرك طونجون متصلة على ذلك على R بصفة عامة، دونك على R بلس. والآن بالنسبة للراتبة ستكون رتيبة قطعا، يعني إما تزايدية قطعا أو تناقصية قطعا. ستبين الرتبة دون اللجوء إلى دونك اشتقاق هذه الدالة. لدينا مثلا بهذه الطريقة لكل إكس من R بلس. دونك أولا دونك من R بلس، دونك إكس مثلا غتاخدو و إكس و إكغيك من R بلس، أو ناخدو من R طوا بلس. مثلا إكس أصغر من إكغيك من R. دونك نضيف هنا أي أن لا راسين دو إكس ستكون أصغر من لا راسين دو إكغيك. أو لا بعجالة، دونك باش نربح الوقت يمكن هذه ضربناها في المرافق وكتبناها على شكل ناقص واحد على راسين دو إكس على لا راسين دو إكس زائد واحد. دونك إلا كان عندك إكس صغر من إكغيك، هذا كيستلزم أن دونك واحد على لا راسين دو إكغيك زائد لا راسين دو إكغيك زائد واحد ستكون أصغر من واحد على لا راسين دو إكس زائد لا راسين دو إكس زائد واحد. دونك تضرب في موان. دونك هنا إلا كان لكل إكس حيث إلا انطلقت من إكس أصغر من إكغيك من R دونك من R بلس. دونك تضرب في موان سينعكس الترتيب، أي أن موان واحد على لا راسين دو إكس زائد لا راسين دو إكس زائد واحد سيكون أصغر من ناقص واحد على لا راسين دو إكغيك زائد لا راسين دو إكغيك زائد واحد. ودالة الطون، وبالتالي هذا كيستلزم أن دونك تدخل بالأرك طونجون، أرك طونجون ديال هاد التعبير ناقص واحد على لا راسين دو إكس زائد لا راسين دو إكس زائد واحد أصغر من أرك طونجون ديال ناقص واحد على إكغيك لا راسين دو إكغيك زائد لا راسين دو إكغيك زائد واحد. يعني إلا كان عندك إكس أصغر من إكغيك فهذا دونك سيمبلي كو الأرك طونجون ديال أو إف ديال إكس أصغر من إف دو إكغيك. بالتالي فإف هنا بعجالة شوفنا دونك تكون عندك أو بالتالي فإف فهي تزايدية قطعا على R بلس. يكون عندك التكافؤ، إلا كان إكس أصغر من إكغيك فهذا يكافئ أن إف إكس أصغر من إف دو إكغيك. دونك إف تزايدية قطعا على R بلس. ومنه فإف فهي تقابل من زيرو بلس لانفيني نحو إف دو زيرو بلس لانفيني.
أي دونك نحو اف دو زيرو، والليميت كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس اللي هو كيساوي نحو هاد المجال نسموهما نحو المجال جي. هاد جي دونك جي يساوي اف دو زيرو ستعطيك ناقص واحد، عوض هنا بصفر. دونك ارك طونجون عفوا دو ناقص واحد هي موان بي سور كاتر، موان بي سور كاتر، و اف و ليميت كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني وجدناها سابقا، وجدناها تساوي الصفر. دونك ومنه فاف تقابل من ار بلس نحو جي اللي هو موان بي سور كاتر صفر. دونك حدد اف موان زائد اكس لكل اكس من جي. ثالثا باء، قلنا ليكن اكس تختاروا اكس يكون كينتمي اف موان زائد اللي هو يكون اكس ينتمي المجال دونك موان بي سور كاتر صفر، و ايكغيك كنختاروا المجال نتاع اي اف اللي هو ار بلس زيرو بلس لانفيني. دونك لدينا اف موان زان دو اكس يساوي ايكغيك، اذا هذا يكافئ ان اف دو ايكغيك ندخل باف على كلا الطرفين يساوي اكس. هذا يكافئ ان وجدنا الصيغة الثانية للاف هي واحد على اثنان، دونك بهذا التعبير هذا واحد على اثنان ارك طونجون لا راسين دو ايكغيك ناقص بي سور كاتر يساوي اكس. دونك إذا هذا يكافئ أن هذا بي سور كاتر خرجوا على الطرف، دونك أن ارك طونجون بغينا نشوفو إكغيك كم يساوي. دونك حنا هذا هو الهدف، يساوي دونك اثنان اكس هذه زائد بي سور دو، رجعها لنا تعطيك بي سور كاتر، تضربها في اثنان تعطيك بي سور دو. و دونك هذا يكافئ أن دونك قبل ما تدخل بالطونجون خصك تتأكد، هذا مش مشكل، هذه تدخل لها بالطونجون هنايا خصك تتأكد أن هذه دونك تنتمي لمجال موان بي سور دو بي سور دو. دونك بتأطير بسيط يمكن أن تبين ذلك. عندك إكس، إكس كينتمي لهذا المجال موان بي سور كاتر زيرو، دونك يعني موان بي سور كاتر صفر، يعني اثنان إكس. هذا يستلزم أن اثنان إكس دونك أكبر أو تساوي، دونك هذه تعطيك موان بي سور دو. وهنا صفر، إذا هذا يستلزم أن تضيف بي سور دو، دونك اثنان إكس زائد بي سور دو، دونك هنا سيكون بي سور دو، هنا بي سور دو موان بي سور دو، دونك ستعطيك صفر. من هنا المجال ضمن موان بي سور دو بي سور دو، ماشي مشكل. إذا هذا ندخلو بالطونجون، عندنا لا راسين دو إكغيك، الطونجون مع الطونجون يمشيو، تساوي ارك طونجون دو اثنان عفوا ندخل ليس بالارك طونجون، ندخل بالطونجون. دونك الطونجون دو ارك طونجون يمشي بجوج، هنا تساوي لنا الطونجون دو اثنان اكس بلس بي سور دو. دونك هذا يكافئ أن إكغيك يساوي طونجون كاري دو اثنان إكس بلس بي سور دو. يمكنلك تكتبها على شكل ناقص واحد على طونجون كاري دو اثنان إكس
إذن شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.